الموضوع ديالنا اليوم هو كيفاش نشوفوا ان هذه المنتوجات اللي قدامنا الان كيفاش يمكن تلعب واحد الدور كبير باش اننا نبعدوا من مجموعه ديال واحد المشاكل الصحيه. حيت في الجانب الغذائي كاين جوج ديال الطرقان، ما كاينش 14، كاين جوج. يا اما تتاخذ الاغذيه ولا المكونات الغذائيه اللي تتلعب دور في الوقايه وتتبعد بينك وبين هذيك المشاكل، يا اما تتاخذ امور اللي تتقربك لهذيك المشاكل وتطيح في مشكل من بعد. والمشاكل اللي اصبحنا تنشوفوا الان المشاكل الصحيه الناتجه واللي عندها علاقه ببعض المكونات الغذائيه مشاكل كثيره وغادي نطرقوا لبعض منها اليوم. واليوم اللي غادي نشوفوا اللي غادي نعطيكم انا هو امور اللي هي عمليه، دي شوز براتيك، داكوغ، اللي بغا من بعد نهضروا في لي ديتاي في التفاصيل يجي عندي مرحبا بيه نهضروا في لي ديتاي في التفاصيل. ولكن اليوم باش نجاوبوا على الجميع، لان كاين ناس اللي ما عندهمش ما كانوش مثلا سيونتيفيك ولا شي حاجه، كاين شي حوايج اللي ما غاديش يفهموها. فالهدف ديالنا اليوم هو نعطيو بعض النقط العمليه تكون ريزومي، يعني ملخصه وتكون تطبيقيه. هادشي اللي غادي نشوفو اليوم فيما يخص لي برودوي اللي عندنا وفيما يخص بعض المشاكل ديال الصحه ديالنا. بطبيعه الحال غنبداو باول شي واحد تيشوف فينا اليوم عويناتو تبارك الله، لا ميكروب غير هذا غير ما يمشيش لروسيا انا مزاو كاع كاع كنسينا نجيبوها لك هنا ما تمشيش معنا الله يرحم خويا. الوغ اليوم غادي نبداو بلو برودوي اللي ربما الكل تيهضر عليه، الكل تيتكلم عليه، الكل باغي يعرف عليه الى اخره، لو باك ديتوكس. الوغ كيف ما السميه ديالو تتعني سي ديتوكس، داكوغ، سيتادير تنقية الجسم. خاصنا نعرفوا واحد المسألة، أن عملية تنقية الجسم تدار بربعة ديال الأمور. وهاد لا ديتوكس اللي تنهضروا عليها أو تنقية الجسم رانا هو خصنا نديروها ديما، ماشي جات ترشق لي أنا مرة في العام عاد تنوض ندير الديتوكس، علاش خصني نديرها ديما؟ حيت أنا ديما تندخل الجسم ديالي أمور اللي هي غير صحية، راه تنشمو الهواء المسخ كل نهار، تناكلو أغذية غير صحية كل نهار أو لا بزاف د المرات. فهاد الديتوكس أو تنقية الجسم قبل ما نهضر على المكونات اللي كاينين فيه، تنقية الجسم تدار طريق بربعة ديال الطرق. الطريقة الأولى هي التنفس، تنتنفسو. الطريقة الثانية العرق ديالنا، وملي تنهضرو على العرق تنهضرو على الماء. الطريقة الثالثة أعزكم الله عن طريق الفضلات ديالنا اللي تنخرجوا فيها السموم اللي ما خصهاش تبقى. والطريقة الرابعة أعزكم الله عن طريق التبول ديالنا اللي هو كذلك عبارة عن ماء زائد سموم. وبالتالي فتيخصني باش ندير العملية ديال الديتوكس تيخصني نجيب المكونات الغذائية اللي غتخليني نلعب هذا الدور هذا، اللي غتخليني نحقق هذه الأهداف هذه. الأولى اللي قلنا التنفس، تيخصني نتنفس مزيان، مرة نمشي لبلاصة اللي فيها هواء نقي. الثانية اللي هي العرق، وبالتالي باش نعرف اشنو خاصني ندير، خاصني ندير لاكتيفيتي فيزيك. هذه النقطة اللي بغيت نأكد عليها، وغنأكد عليها بجوج ديال الحوايج. باش ندير لاكتيفيتي فيزيك، لأن الناس اللي تتعطيهم هذا الباك ديتوكس ربما تيقدر يشري ويقول لك أنا نتبعو ونديرو غير تجبد ليه الحركة، بحال جبتي ليه سيبتو، ما تيبقاش قادر يزيد معك في هذا. علاش؟ لأن تيقول لك ما عنديش الوقت، دائما تنلوحوا الصبا على الآخر، هذه طبيعة الإنسان. تيقول لك ما عنديش الوقت. الوغ باش نديرو الحركة غير باش نفهمو، راه ماشي ضروري خصني نمشي للعصار، وماشي ضروري خصني نكون لابس كيتما. راه نقدر 30 دقيقة في النهار نديرها في بيتي غادي جاي، نقدر نديرها في الدروج، نقدر نديرها في عند الكلوار، ولكن ضروري تيخصني ندير على الأقل 30 دقيقة في النهار. علاش؟ باش نحقق الهدف الثاني ديال الديتوكس اللي هو عن طريق العرق. هذه النقطة الأولى في الاكتيفيتي فيزيك. النقطة الثانية في الاكتيفيتي فيزيك شنو هي؟ هي أنني خصني العرق. دونك كاين الناس اللي في هذه الحالة هذه شنو تيديروا؟ تيلبسوا هذوك الحوايج ديال الميكا وتتلقاه لابس بزاف
وتقول لك عرقت مزيان، ولكن اشنو درتي؟ راه حيدتي غير الماء، لان في هذه الحاله اشنو الان؟ رفع من درجه حراره الجسم، ولا العرق تيخرج بحال دابا درنا الشوفاج ولا العرق يخرج، يعني يخرج ماء، ما خرجش عباره عن طاقه. لهذا خاص باش نكون تندير الحركه، الناس اللي باغيين يديروا الديتوكس وباغيين يديروا الحركه تيخصهم يديروها باقل عدد ممكن ديال الحوايج. تفهمين؟ باش الارتفاع في درجه حراره الجسم يكون عن طريق الحركه ماشي عن طريق الحراره. مفهوم؟ دونك الا بغينا ندخلوا لي برودوي باش نشوفوا علاقتهم مع هذوك جوج النقط اللي بقاونا الاخرين اللي هما ازاله السموم بطريقه مباشره عن طريق كيف ما قلنا البول ديالنا وعن طريق الفضلات. اشنو تلقاو؟ تلقاو البيض الصفر اللي تعرفوه كلكم اللي معروف عند كلشي اللي هو لا باز. الوغ لافونتاج ديالو اشنو هو؟ لو بوان بوزيتيف ديالو اشنو هو؟ هو ان فيه اكثر من 200 ولا 200 حتى 300 مكون غذائي على راسهم بزاف ديال مضادات الاكسده. هاد مضادات الاكسده غادي نهضر عليها بزاف اليوم، وداكشي علاش غنبغي نسطر عليها دابا باش ما نعاودوش نرجعوا ليها. اشنو تتعني هاد مضادات الاكسده؟ يعني انها تتشد الخلايا اللي عندي في الجسم ديالي اللي هي ما مزياناش، وتتشد الخلايا الجسم الاخرى وتتمنعها من التاكسد. هذه مضاد ديال الاكسده. هاد مضادات الاكسده بحالاش باش ما تخلعكمش حيت كاينه التسميات تيخلعوا، بحال فيتامين سي. فيتامين سي هي مضاده للاكسده. هاد مضاد الاكسده تيخلي ان هذاك المنتوج تيكون عنده بزاف ديال الادوار. داكشي علاش اذا دخلتو للانترنت مثلا ودرتو لو رول دو لا فيتامين سي ولا دور الفيتامين سي ما تعطيكش واحد، تعطيك بزاف توت اون ليست. علاش؟ لان مثلا مضادات الاكسده تقي من الشيخوخه المبكره. مثلا ملي تنهضروا على الشيخوخه المبكره راه داخليا وخارجيا في الشعر ديالنا، في الجلد ديالنا، الحركه ديالنا الى اخره. وبالتالي فملي تناخذ لا بول اللي غنيه بمضادات الاكسده اللي فيها بزاف ديال الفيتامينات وبزاف ديال الاملاح المعدنيه تتساعدني باش نخلص السموم ونخرجهم على برا من الجسم ديالي. بالتالي فهذا مكون، وانا بالنسبه لي انا شخصيا هذا المنتوج اللي خصو يبقى يتشرب كل نهار، سواء في الوقيته ديال الديتوكس سواء خارج الوقيته ديال الديتوكس، لان تنجيب لان مركز بواحد المكونات غذائيه اللي تيخلوني نبدا اليوم ديالي في احسن الظروف. من بعد اشنو عندنا؟ عندنا جوج ديال المكونين رئيسيين اللي تنحبهم انا بزاف وهما اللي شدوني النهار الاول الحقيقه في لي برودوي ديال فوالا، البروبيوتيك والفيتوفيلز. وغادي نهضر عليهم مزيان. تنعرفوا بان في الجسم ديالنا عندنا ملايير ديال البكتيريا، ماشي الملايين، الملايير. وهاد البكتيريا تدير بزاف ديال الادوار داخل الجسم ديالنا. وهادشي اللي غنقول لكم بغيتكم تركزوا عليه مزيان، هاد الجمله اللي غنقولها. الان علماء التغذيه وصلوا تيقول لك بان الموت تيبدا من الامعاء. الموت ديالنا تيبدا من الامعاء. علاش؟ حنا بالدارجه ديالنا اش تنقولوا؟ من باب الدار تعرف مول الدار. الا داخل باب الدار مغبره مسخه مصديه مرونه وانت مالك داخل اش دير؟ هذاك هو الجسم ديالنا. فاول لقاء اللي تيكون ما بين الجسم وما بين المكونات الغذائيه، ماشي الاغذيه، المكونات الغذائيه. حيت الجسم ديالنا ما تعرفش بطاطا وخيزو وقرعه ومطيشه وبصله وفلفله، لا لا لا، ما تعرفش هادشي. الجسم شنو تيعرف؟ بروتينات، سكريات، دهنيات، فيتامين سي، فيتامين دي، فيتامين او، الى اخره. هادشي اللي تيعرف الجسم. فاول لقاء ما بين هذه المكونات والجسم ديالنا يتم عبر الامعاء. حيت في المعده اشنو تيكون؟ تتكون باقا الماكله مقاده وتتبقى المعده تتهضم. وهنا غير بين قوسين نعطيكم هذيك غاتشوي،
هذه ما داخلاش اليوم اونطوان خصني نشوف مع هذه الغامضه دابا. ردوا البال بين النصائح اللي تعطيو. انا نقول لكم واحد الحاجه والله قسم زعما تنهضر معكم ركيكم عندكم لافونس تتسبقوا والله الا نهضر معكم من قلبي. ملي تكونوا تهضروا مع الناس فيما يخص هاد المنتوجات تكون تعطيو هاد النصائح نويو النيه ديال البوزيتيف ديال نصحوا شرا ولا ما شراش ولا حنا واحد جوج ولا ثلاثه الحسنات. الوغ المعدات ديالنا لان الاغلبيه ديال هاد المكونات هادو اللي تناخذو تيدوزو عن طريق الجهاز الهضمي ديالنا. حاجه وحده اللي خصنا نفهمو ان المعده ديالنا ما مديوراش باش تمضغ، حيت الاغلبيه شتي ديالو حدو تيمضغ المضغه لهاد الجهه باقي ما تسرطاتش تدخل الاخرى لهاد الجهه والثالثه الوسط ما غاتمضغش هذيك غتهبط ديريكت وتنهبطو. يعني كاين اللي يقدر ياكل الساندويتش في 2 دقائق، كاين اللي يقدر ياكل الطاجين في 10 دقائق. الوغ من بين المشاكل وبين الاسباب ديال المشاكل الجهاز الهضمي هي هذه المساله ديال عدم المضغ، حيت الاغلبيه ديالنا تنصرطوا بلا ما نمضغوا وتنوصلوا ل 40 عام واش تنوليو نقولوا العدس تضرني، المسمن تيضرني، الحرشه تضرني، الكسكسو تيضرني. علاش ما ضركش ملي كانت عندك 10 سنين و15 عام و 20 عام؟ العدس اللي كنتي تاكل هذا 20 عام هي العدس اللي تاكل دابا. دونك ماشي هي اللي ضراتك، سيكون الجهاز الهضمي ديالك قتلتيه بعدم المضغ وبالتالي ما بقاش قادر انه يهضم مزيان. فالنصائح اللي تنصحكم انكم تعطيو للناس ملي تتعطيهم ياخذوا هذه المنتوجات المضيق يمضغوا مزيان، لان خاص الماكله تهبط للمعده ممضوغه. بطبيعه الحال ما غنوريكمش كيفاش تمضغوا، هذه راكم عارفينها تبارك الله عليكم، راكم عارفين هذه النقطه. الوغ قلت بان اول لقاء تيتم ما بين المكونات الغذائيه والجسم ديالنا تيكون على مستوى الامعاء. المشكل اللي عندنا الان، المشكل الكبير اللي كاين، والله يرحم لكم الوالدين اللي حاولوا تفهموا تبعوني. الشيء هذه مهمه اللي غنقول دابا، اللي بغى ينعس راه ينعس ماشي مشكل، ولكن دابا مهمه بزاف حيت هذه السر ديال البال. المشكل اللي عندنا دابا هو على مستوى الامعاء. الامعاء عندنا مخربقين مرونين بداك الشيء اللي كنا تناكلو قبل بداك الشيء اللي تناكلو دابا وبالستريس اللي عايشين فيه والتلوث والكارو الى اخره. فردوا معايا البال ان الان الاستهلاك ديالنا صبح اكثر من داك الشيء اللي كانت تاكل امي فاطمه وبابو شعيب. امي فاطمه وبابو شعيب كانوا تياكلوا اللحم مره في الاسبوع الا كلاوها وما كاينش عندهم فقر الدم. الان مسيو اي مدام تياخذوا اللحم او الدجاج او الحوت 2 مرات في النهار، في الغداء وفي العشاء، وعندهم فقر الدم، وعندهم نقص في الفيتامين دي، وعندهم نقص في الكالسيوم، وعندهم نقص في الزنك، وعندهم نقص في المغنيسيوم. علاش؟ هذا هو السؤال المطروح، وهذا هو اللي غادي نجاوبوا عليه من بعد الفاصل الاشعاري. الو علاش؟ بكل بساطه وبكل سهوله. واحد قال لي الاشهار ديالاش تيق. الو هذا مخلصين وقال الاشهار ديال قريبه، حيت كاين تيجي مخلص باش يجي، كاين اللي خلص باش يجي، كاين نتوما خلصتوا باش تجيو، كاين اللي يقدر يكون مخلصين هما باش يجي باش يقول فوريفر. ها تنضحكوا ها؟ حنا نحبوا ابدا. الو السياسه دابا داكشي اش كنت نقول؟ ما عقلتوش. ها اش كنت نقول؟ لا كنا تنهضروا على الاشهار ماشي على الامتصاص. الو علاش كاين فرق؟ علاش هذوك الناس كانوا تياكلوا شويه وما كانش عندهم مشكل في الصحه ديالهم، وحنا تناكلوا بزاف عندنا مشكل في الصحه ديالنا؟ لان المشكل اللي عندنا الان ماشي مشكل ادخال، مشكل استفاده.
ما بقيناش تنستافدوا من داكشي اللي تندخلوا الجسم ديالنا، ولكن الجسم ديالنا ما تيستافدش. علاش ما تيستافدش؟ لان هذوك لي ريسبتور اللي كاينين على مستوى الامعاء باش يقوموا بالعمليه ديال الامتصاص سواء ما كاينينش سواء كاينين وما بقاوش خدامين. وبالتالي انا نقول لكم ان المشكل اللي كيجي من بعد ما غيبقاش مشكل السنه، مشكل ديال الضعف. وربما راه بداو ديجا تشوفوه، عييت تيقول لك عييت ما ندير، ما خليتش ما درتش ما زدتش في الوزن. راه ما غتزيدش في الوزن الا ما قديتيش الامصار ديالك. فعلاش عطيتكم هذا الشيء كامل؟ باش نهضروا، هذا معاود العام، باش نهضروا على لي بروبيوتيك. الوغ لي بروبيوتيك الهدف ديالهم، لوبجيكتيف ديالهم هو هذا، انهم تيقادوا لنا هذوك البكتيريا على مستوى الامعاء باش تولي عمليه الامتصاص تدار مزيان. انا بالنسبه لي شخصيا اي مكمل غذائي نصحتو به، انا بالنسبه لي زيدوا معاه البروبيوتيك. وتيقول لك الله يرحمنا عاد يرحم والدينا، خذوا البروبيوتيك. انا تنعطيكم نصيحه لله، واش تشوفوا ولا ما نعاودوش نتشوفوا؟ غتخلصي انتي العشاء ونتشوفوا على الحساب. تعطيني النمره من بعد في 06. دونك البروبيوتيك حاولوا دائما تستهلكوه وحاولوا تنصحوا به. علاش؟ لانه تيساعدنا على مستوى الامعاء باش يتقاد لنا المشكل ديال الامتصاص ويتقاد لنا حتى بعض المشاكل الاخرى اللي غادي نشوفوها. واش مفهوم؟ بلا ما نديروا الاعاده مزيان. وحنا ولينا في ولكن راه قلنا لك ما نديروش اعاده، الا تعودنا عليه ماشي مشكل، واخا تاخديه ماشي مشكل، حيت سي دي باكتيري اللي هما مزيانين بالنسبه للامعاء ديالنا. ولكن بطبيعه الحال راه ماشي تشرب البروبيوتيك وتهضر مع تغسيل الفريد وقرعه المراد وغتقول ما دار ليا والو، راه باغي يدير لك والو. نقول لك انا من هنا باش نكونوا واضحين، خاص هادشي اللي غادي يكون راه خص يكون معاه واحد النظام غذائي مختلف. يعني ماشي غتضرب نتايا تضرب الباطا ديال البروبيوتيك وتقول ما دار ليا والو، تجي تسولك تقول لي فاطر بتي با وغدي بالفريتو وهذا ونعشي بهذيك وهذاك. ما يمكنش. باش نكون واضحين، هذه قاعده خصنا نديروها كاع في هاد البريزونطاسيون كامله، حيت هادشي اللي غنهضروا عليه كله غيكون مساحه بواحد النظام غذائي اللي هو مزيان. من بعد المكون الغذائي ولا المكمل الغذائي اللي تا تيسالي معايا هو هاد البواطه الصغيره. علاش؟ لان مصايب بجوج ديال المكونات اللي هما رئيسيين وضروريين ومفيدين. اباز ديال الشعير، صدقوني تنقسم لكم بالله العلي العظيم، نتوما قولوا الله اعلم. والله القسم كنا نعرفوا الفوائد اللي كاينه في الشعير، نشريوه ب1000 درهم من القنطار ولا ب 800 درهم من القنطار. كلوا الشعير، ما الناس باقي ما يعرفوش به. الوغ الفيلسوف بليس اباز دورج، اباز ديال الشعير، الشعير بالفرنسيه هو لورج، وكاين معاه الزرع. اشنو كاين فيه؟ كاين فيه بزاف من النباتات الداخله ديال الالياف الغذائيه. هاد الالياف الغذائيه اشنو تدير؟ وحنا غادي نعاودو نرجعو ليها اشاك فوا. عرفتي كاين شي ناس ما مخلصينش واقفين هنا داخلين سالتين، والله القسم والله ما مخلصين واقفين هنا سالتين. Il y a des gens qui n'ont pas payé, ils sont là, ils n'ont même pas de chaise pour s'asseoir. Tiens, bonne information. Il faut payer, monsieur, pour assister. Vous avez payé? Alors, هذا الفيلسوف بليس هو اللي غادي يرفع لنا من الفضلات ديالنا باش نخرجوا السموم. وهذه الالياف الغذائيه نعاود لكم بحال الحجايه، هذه الالياف الغذائيه تدير جوج ديال الادوار. جوج، انها تتنقل الاسهال. فين هو الاسهال؟ كفرتيها وليدي. المهم واحد بيعوا ليه او يشدوا عنده البروبيوتيك.
هاد الالياف الغذائيه اشنو تدير باش تفهموها مزيان؟ الالياف الغذائيه تتنقي لنا الجهاز الهضمي ديالنا. بحال اش؟ نعطيكم مثال. النقطه الاولى، تخيلوا معايا بغيت نسيق هاد البلاصه هادي، خصني جوج الحوايج، كراطه والجفاف، ياك؟ متفق معايا؟ هادشي اللي تيديروا هادوك لي فيبر اليمونتير، اشنو تيديروا؟ تيكرطوا الوسخ اللي عندنا في المصارم تيخرجوا على برا، اولا تيمصوا هذاك الوسخ وتيخرجوه على برا. هذا هو الدور ديال الالياف الغذائيه. هاد الالياف الغذائيه الجسم ديالنا ما تيخليهاش عنده، تتخرج في الفضلات. هاد الالياف الغذائيه تتقي من مجموعه من المشاكل وتتشد تتلصق في هذاك السكر اللي زايد تتخرجوا على برا، وتتلصق في هذيك الشحنه ولا الكوليسترول اللي زايد وتتخرجوا حتى هو على برا. تفهمنا؟ دونك باش نديرو الديتوكس، هاد الفيلتر غريز تيشد لنا كاع هذيك السموم وتيخرجها لنا على برا. ماشي اش تناخدو منه جوج. علاش هذيك جوج؟ باش تلصق لنا السموم وتتخرجها، وهي اللي تتخلينا اننا نبداو نقصوا في الوزن في هذيك الوقيته ديال الديتوكس. علاش؟ حيت تيشدنا شويه ديال السكر زايد وتيخرجو، تيشدنا شويه الشحمه زايده وتيخرجها على برا، لان هذا هو الدور ديال الالياف الغذائيه او لي فيبر اليمونتير. تفهمنا؟ دونك شفنا شويه البروبيوتيك وشفنا الفيتو غريس او الالياف الغذائيه. هذه الالياف الغذائيه مهمه بزاف بالنسبه للجسم ديالنا. الناس مثلا اللي ما تياكلوش الخضره بزاف خاصنا نعطيهم الفيتو غريس لانها عامره بالالياف الغذائيه. الناس اللي ما تياكلوش الخبز الكامل مثلا، وان كان الناس اللي ما تياكلوش الخبز الكامل ما عندهمش ياكلوا الخبز الابيض لان ما فيه حتى شي فائده. فهاد الجوج عندهم علاقه كبيره بالجهاز الهضمي. ملي تنقول الجهاز الهضمي فيه بزاف، ولكن خصوصا المعده والامعاء، فيتوفيروس والبروبيوتيك. نجيو دابا للترالات. للترالات هو عباره، حيت هنا راه ما هضرناش على مكونات غذائيه طاقيه، من بعد نرجع لهذا الموضوع. هضرنا على دي بروبيوتيك وهضرنا على لي فيبر اليمونتير. لي فيبر اليمونتير ما تعطيوناش، ما تعتمدوش عليهم باش يعطيونا طاقه. هنا تيجيو عندنا بروتينات 100% نباتيه. اشنو الفرق؟ لان خصكم تعرفوا هذا الشيء هذا. اشنو الفرق ما بين البروتين النباتي والبروتين الحيواني؟ كاين اللي تيقول لك البروتينات الحيوانيه افضل، كاين اللي تيقول لك لا البروتينات النباتيه هي اللي افضل. الوغ كل واحد عنده لافونتاج وعنده لانكونفينيون ديالو، او لي زافونتاج ولي زانكونفينيون ديالو. اشنو هما لي زافونتاج ديال البروتينات النباتيه؟ لي زافونتاج ديال البروتينات النباتيه ان ما فيهمش كوليسترول. ملي تناخذ البروتينات الحيوانيه، اللحم مثلا فيه بروتينات حيوانيه فيه واحد شويه ديال الكوليسترول. البروتينات النباتيه ما فيهمش كوليسترول، وهذا الالترالايت فيه بزاف ديال الفيتامينات ديال المجموعه باء. وهاد الفيتامينات ديال المجموعه باء فيتامينات اللي هي مهمه بزاف بالنسبه للجسم ديالنا، وخصوصا بالنسبه للخلايا الدماغيه، وغادي نعاود نرجع لها من بعد. الوغ هاد الالترالايت اشنو تيدير؟ تيحبس ليا الشهيه. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه تيساعدني باش نضعف. علاش؟ حيت باش نهضم البروتينات، حيت المكونات الطاقيه عندنا ثلاثه: البروتينات، السكريات والدهنيات. باش نهضم البروتينات تيخص الجسم يحرق طاقه من عنده باش يهضمها. تفهمنا؟ دخلتها الجسم ديالي غتهضم، خاصها الجسم تيجيب طاقه من عنده. الطاقه اللي تيحرقها الجسم باش يهضم البروتينات كثر من الطاقه اللي تجي من هذيك البروتينات. ماشي بحال الدهنيات، الدهنيات فيها الطاقه بزاف، البروتينات لا. وبالتالي فهذا داكشي علاش نعطيوه مع العشره الصباح وفي العشيه باش يمكن اننا نسدوا الشهيه. وبطبيعه الحال راه تنظن عندكم هذوك الوراق ديال لي جيو ولا لي ميلك شيك اللي كنا صايبنا ديال كل واحد كيفاش يمكن نخلطوه. راه اين فوا غتاخذوا الباك ديتوكس نورمالمون راه عندكم هذاك لو فلاير كاين تماك. فهذوك لي ميلك شيك درناهم على حساب لا سيزون، كل سيزون غيكون عندها دي فلاير ديالها.
دونك هنا بالنسبه للديتوكس وبطبيعه الحال الماء 2 لتر ديال الماء في النهار. من بعد غنشوفوا الماء الساخن. دونك هذاك اللي هو النورمال